ما كنتش نتصور للدرجة هذه من النفاق. ساعات تتكلم مع شخص هو ساعة ونص يكذب عليك البعيد. ما نتكلمش معه وما نتحاورش مع الناس السراق اللي نكلوا بالشعب التونسي. هذا ناس سراق. قالوا حيرة، مانيش في حيرة من الأمر، ولكن ثابت على المبدأ. بالنسبة للحقوق والحريات لا مساس أنا بالحقوق والحريات. معنى هذه اللي قالوا باش بالنسبة للحقوق هو فما الناس تو اللي المفروض في الإقامة الجبرية يدوروا في دائرة بتاع 60 كيلومتر باش ما يقولوش في الإقامة الجبرية. معنى وفما ناس اخرين كانوا في السجن ومع ذلك حاط في الإقامة الجبرية، ومش إقامة جبرية، يدور في دائرة بتاع 60 كيلومتر، خليه ما يخرجش، على الأقل يمشي للبر. عاملين الدستور وقالوا أحسن دستور، قريب اعتبروه منزل من السماء. معناها أي كيفاش الدستور؟ قالوا أحسن دستور في العالم، وهو عملوه دستور حطوا الأقفال على كل الفصول. ماناش دعاة فوضى، لم نكن أبدا من دعاة الانقلابات، وثم تعاملنا بمرونة مع الكبيرة مع حتى الأشخاص اللي كانوا المفروض يكون تم إيداعهم السجن. ولا للتعامل مع اللصوص، ولا للتعامل مع العملاء، خونة. معناها يدفعوا في الفلوس السابق، يدفعوا في الفلوس في الخارج باعتراف في الخارج باش يسيئوا لبلادهم. اعطيه الفلوس باش يسيء لبلاده. هذوما الناس ما نتحاورش معاهم.